في نهاية عام 2010 اندلعت موجة اضطرابات بالمنطقة العربية سميت بالربيع العربي. في نهاية عام 2010 اندلعت موجة اضطرابات بالمنطقة العربية سميت بالربيع العربي، وتشابهت في محصلتها بركوب جماعة الإخوان الموجة للوصول لرأس السلطة في بعض الدول منها مصر وتونس تحت مسمى حركة النهضة. ولم يعترف بالحركة كحزب سياسي في تونس إلا في مارس عام 2011 بعد مغادرة الرئيس زين العابدين بن علي البلاد وتولي حكومة الغنوشي السلطة. والآن تعتبر حركة النهضة من أهم الأحزاب السياسية في تونس، فكيف بدأت وإلى أين وصلت؟ ترجع بدايات الحركة إلى عام 1969 بالتقاء كل من راشد الغنوشي وعبد الفتاح مورو وإحميد النيفر بأول لقاء تنظيمي تحت مسمى الجماعة الإسلامية. اقتصر نشاط الجماعة في البداية على الجانب الفكري والدعوة من خلال إقامة حلقات في المساجد التونسية والانخراط بجمعيات المحافظة على القرآن الكريم. لقى هذا النشاط ترحيباً من الحزب الاشتراكي الدستوري في ذلك الوقت، وبدأ النشاط الطلابي للحركة في عام 1971 مع ظهور مجلة المعرفة على يد الشيخ عبد القادر سلامة لنشر أفكاره بكل سهولة. وفي العام التالي نظمت الجماعة عملاً دعوياً وألقي القبض على الغنوشي ومورو حتى أطلق سراحهم بعد تدخل وزير العدل. وفي 1981 أقامت الجماعة مؤتمرها الثاني بمباركة الحزب الاشتراكي الدستوري بعد ترحيب الرئيس حبيب بورقيبة بوجود أحزاب أخرى بجانب الحزب الحاكم، وبالفعل سميت الجماعة حركة الاتجاه الإسلامي مع اختلاف توجهاتها والابتعاد عن العنف والانفتاح على المعارضة. لم يستمر الحال طويلاً حتى ألقت السلطات القبض على 107 من قيادات الحركة بتهمة النيل من كرامة رئيس الجمهورية ونشر أنباء كاذبة وتوزيع منشورات معادية، وحكم على الغنوشي بالسجن 11 عاماً وكل من قيادات الإخوان من 7 إلى 10 سنوات. واستمر الحال حتى عام 1987 عندما قام زين العابدين بن علي الوزير الأول بانقلاب على الرئيس التونسي الحبيب بورقيبة، ورحبت الجماعة بهذا التغيير وسميت بحركة النهضة حتى يسمح لهم بالظهور ككيان سياسي. ولم يستمر الأمر طويلاً حتى اصطدمت الحركة بالسلطة بسبب ارتكابهم العديد من الأخطاء، واتهمت الجماعة بالتخطيط لإسقاط طائرة ابن علي بواسطة صاروخ حتى شنت قوات الأمن على الحركة حملات شديدة. واستمر الحال حتى قيام الثورة التونسية عام 2011 وبدأت الحركة في لم شملها وإعادة ترتيب أولوياتها حتى تصل إلى ما تحلم به. وذاع صيت الحزب عالمياً بكونه أول توجه إسلامي يحكم تونس. قالوا أعطي القيادة متاع الحركة أعطيها للشباب اللي تحت منك وتفرغ أنت مش كون مفكر. لكن انشغل الإخوان بخلافاتهم السياسية والسعي للهيمنة على حساب تقديم بدائل اقتصادية وتقوية مؤسسات الدولة، بل عملوا على اختراقها. وكونوا تنظيماً سرياً مهتماً بتنفيذ اغتيالات سياسية، وتركوا تنظيمات متطرفة تنشط لتجنيد آلاف الشباب التونسي للقتال في ليبيا وسوريا. شاركنا برأيك، هل الإخوان قادرون على قيادة السلطة التونسية؟